دروك المغرب دار لنا مشكلة، سمحوا لي خوتي، mais الجزائريين اللي راهم في المغرب عشرات الالاف مشجعين دروك راهم يدوروا في كل المدن المغربيه، راهم يكتشفوا في المغرب الحقيقي، ماشي المغرب اللي كانت الصحافة والاعلام الجزائري يقدمه الجزائريين، اللي هو ما existe ش اصلا، اللي هي دولة ما عندها والو، on dirait village من القرن العاشر ميلادي. راهم دروك الجزائريين في المغرب يتعاملوا مع الناس تاع المغرب، يتعاملوا مع وسائل النقل المغربيه، يتنقلوا وياكلوا ويشربوا، راهم مقيمين، راهم يدخلوا الى الملاعب، غادي يحضروا الفعاليات، غادي يحضروا المباريات، غادي يشوفوا هما بعينيهم، غادي يدوروا ويشوفوا ماشي برك المنافسات الرياضية ولكن طبيعة الحياة في المغرب. C'est vrai، المشجعين الجزائريين راحوا قبل الى قطر، راحوا الى دول واحدة اخرى، بصح لا يمكن ان نقارن دول خليجية مع دول تاع شمال افريقيا. احنا والمغرب كيف كيف، شمال افريقيا، امازيغ، تقريبا نفس التاريخ، فات علينا نفس الشيء. احنا عندنا البترول والغاز، عندنا القوة الضاربة، عندنا les généraux. هما ما عندهمش البترول والغاز. هما كانوا يقولوا لنا في الجزائر، كانوا يقولوا لنا بلي المغرب دولة ما فيها والو، دولة تافهة، دولة ما عايشينش، دولة كتلهم الفقر والشر. دروك المشجعين الجزائريين اللي راهم في المغرب، اش راكم تقولوا؟ Est-ce que المغاربة راه كاتلهم الفقر والشر وما عندهم والو، ولا حنا في الجزائر اللي راه كاتلنا الفقر والشر وما باقي لنا والو؟ حنا اللي دولة بترولية غازية فيها كاع الصوالح اللي يخلوا الواحد يتخيلها كيما سنغافورة ولا كيما اليابان، parce que الدراهم كاينين، مليارات راهم يدخلوا. بصح وراهم غادي الجزائري اللي كان بوصبع دخل الى المغرب هو بوصبع، غادي يولي الى الجزائر وهو معارض، غادي يولي الى الجزائر وهو شاد معاه علامة استفهام كبرى. احنا مالنا؟ احنا وراي المشكلة تاعنا؟ ها راهم الناس في المغرب يخدموا كيما احنا، بشر عاديين جدا، يتشبهونا نتشبهوا لهم، ما عندهمش قدرات خارقة زعما، اي كيف كيف، رانا شعب واحد تقريبا. كيفاش هما راهم واصلين وحنا لا؟ عندهم مشاكل، c'est vrai، كاين مشاكل اقتصادية واجتماعيه، بصح اخوتي حنا دولة قهويه، حنا دولة اللي يهدر فيها يعطوه الحباس، عندنا راه فيها اكتظاظ، الناس ماشي عايشه، ما عندهمش وين يخرجوا يدوروا، ما عندهمش وين يخرجوا يريحوا، ما كاش بلاصة نقية في المدن هكا الداخلية وين تدي la famille تاعك وولادك تحس بالامان. حنا عندنا الشرطة والدارك وافراد الجيش حاسبين رواحهم ربوبه. غادي الجزائري يسقسي روحه هادو كيفاش بناو، كيفاش وصلوا، كيفاش الطرق عندهم نقيين، كيفاش عندهم حدائق، كيفاش هم واصلين الى هذا الموصل وحنا لا. donc هذا مشكلة كبيرة بزاف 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 بالنسبة للنظام الجزائري، كيفاش راه يقاوم فيها النظام تاعنا؟ راه يقول الجزائريين لا، هذاك لكم تشوفوه ماشي هو الواقع، هذاك لكم تشوفوه حاجة ماشي حقيقية. هذا واش راهم يخدموا دول الايامات، هذا واش راهم يخدموا. بصح انت عندك الاف الشباب راهم تما كاينه، راهم يصوروا وراهم يسجلوا وراهم يديروا des lives وراهم يهضروا مع الناس تاعهم في الجزائر ويوروهم، يحلوا لهم الكاميرا يقول لهم تفرجوا شوفوا. اقسم لك بالله العلي العظيم تحسب روحك راك في لوس انجلوس، تحسب روحك راك في لوس انجلوس. وكانت تنتحل الحدود، صاير نقولوا الحدود انتحلت ويبدو الجزائريين يدخلوا افواجا افواجا، غادي يبدو يروحوا بالكيران ب les taxis يبدو.